هالة لفت البنات في أكياس بلاستيك والأب أخدهم رماهم في المصرف. تفتكروا جرمهم وقف لحد هنا؟ يوصفني أقول لكم لأ. هنا احنا بنتكلم عن منطقة شعبية زحمة جدا في القاهرة، الناس فيها حرفيا كلها عارفة بعضها والبيوت لازقة كده في بعض. ورغم الزحمة دي محدش حس باختفاء 3 أطفال على مدار 1 و9 شهور كاملين. ركز لي بقى كده في الأحداث عشان تفهم. واحدة ست عندها عمارة سكنية في المرج قرب مصرف الرشاح. الست دي كانت مؤجرة شقة من عمارتها لأسرة. الأسرة دي مكونة من راجل اسمه أحمد عمره حوالي 35 سنة شغال موظف أمن في مترو الأنفاق، وفجأة ساب الشغل وبقى بيشتغل سواق، ومتجوز 2. زوجته الأولى هالة عمرها حوالي 60 سنة، والزوجة التانية اسمها إيمان وعمرها حوالي 30 سنة. أحمد عنده أطفال من زوجته التانية اللي اسمها إيمان، ملك 3 سنين وجنى 2 سنين، والطفل الثالث محمد رضيع عمره حوالي أقل من 4 شهور. كل دول عايشين مع بعض في شقة متأجرة في عمارة الست اللي اتكلمنا عنها. لحد هنا الموضوع يبدو إلى حد ما يعدي. بالرغم من تركيبة الأسرة الغريب، كل علاقة صاحبة العمارة بالمستأجرين يدوبك تحصيل الإيجار كل شهر وشوية فواتير المية على الكهرباء. شقة أحمد دايما كان بيطلع منها أصوات خناق وأصوات صريخ بشكل متكرر، لكن المرة دي الصوت كان عالي لدرجة إن صاحبة العمارة قررت إنها مش هتجدد عقد الإيجار تاني للأسرة دي عشان زهقت منهم، وطلعت عشان تبلغهم إن العقد الحالي اللي على وشك الانتهاء مش هتجددوا، وإنهم لازم يدوروا على شقة جديدة ويعملوا حسابهم إنهم هينقلوا ويفضوا الشقة دي بسرعة. صاحبة العمارة لما طلعت استقبلها أحمد، لفت نظرها إن مفيش أي عفش في البيت نهائي، فسألتهم انتم فين عفشكم ولا قاعدين كده ازاي؟ رد عليها وقال لها ان العفش في الاوض جوه. واثناء ما صاحبه العماره واحمد بيتكلموا في موضوع انهاء العقد، خرجت ايمان من الاوضه. ايمان شعرها كله كان مقصوص وباين على ايديها اثار التعذيب، وكمان فاقدة عين من عيونها. صاحبة العمارة شكت في أمرهم أكتر لأن الوضع كده شكله مش تمام، لكن أقصى حاجة كانت ممكن تيجي في خيالها وقتها إن أحمد بيضرب زوجته بسبب خلافات أسرية بقى، مشاكل مادية، أيا كان، لكن دماغها عمرها ما كانت هتجيب الكارثة الأكبر. المهم إن صاحبة العمارة بلغتهم إنهم يفضوا الشقة وإنها مش هتجدد العقد، ونزلت وانتهى اليوم على كده وخلصنا. بعدها بكام يوم اللي هو المفروض اليوم اللي هيعزلوا فيه ويسيبوا الشقة، صاحبة العمارة كانت على السطوح وهي نازلة لشقتها لقت إيمان واقفة في وشها على السلم. إيمان كانت بتترعش من البرد، فقالت لها مالك في إيه؟ ردت إيمان بصوت واطي عايزة أحكي لك حاجة. إيمان استغلت انشغال هالة وأحمد في النقل وجرت على صاحبة العمارة عشان تحكي لها. صاحبة العمارة أخدت إيمان ونزلت لشقتها وبدأت تسألها انت ايه اللي عامل فيكي كده؟ ومين اللي قصص شعرك بالمنظر ده؟ وايه اللي حصل في عينيكي؟ قالت لها جوزي أحمد، وبدأت تحكي لها الموضوع من أوله. إيمان حكت إنها هي اتعرفت على أحمد ده من حوالي 10 سنين. أحمد وقتها كان موظف أمن في مترو الأنفاق، وإن هي حبته جدا وكانت عارفة إنه متجوز هالة اللي هي عمرها تقريبا ضعف عمره، وإن هالة هي اللي كلامها بيمشي في كل حاجة، وهي العقل المدبر لحياة أحمد من أولها لآخرها. هالة كانت مش بتخلف. وقتها أحمد طلب إنه يتجوز إيمان، لكن أهل إيمان رفضوا تماما الجوازة دي، فقررت إيمان إنها تهرب وتسيب بيت أهلها واتجوزت عرفي وعاشت خدامة لأحمد وهالة، ودي كانت حياتها. وهي دوبك كام يوم بدأت هالة تمارس مهام الضرة وتضايق إيمان وتتعدى عليها بالسب والضرب، وأحمد ما كانش بيدافع عنها نهائي. إيمان كانت ساكتة وراضية، وكانت كل ما تعترض يهددوها إنهم هيرموها في الشارع ومش هتلاقي مكان تروحه لأنها هربانة من بيت أهلها، فكانت بتسكت وتستحمل لحد ما إيمان حملت وجابت جنى الطفلة الأولى، وبعدها جابت ملك. هنا بدأت هالة تغير أكتر وأكتر، والأذى اللي كان طايل إيمان بس بقى طايل الأطفال كمان، وبقوا بيتضربوا ويتعذبوا، وإيمان واقفة ما تقدرش تقول ولا كلمة وإلا مكانها هيبقى الشارع. لحد ما في يوم إيمان سمعت هالة وهي بتقول لأحمد إنهم لازم يخلصوا على البنتين وإنهم وشهم كان فقر ونحس عليهم،
وإنهم السبب الأساسي في المشاكل المادية اللي عندهم، وإن مصاريفهم الكتير لو خلصوا عليهم هيخلصوا منها وهيوفروا فلوس كتير جدا، ولو سمع كلامها ونفذ هتشتري له ميكروباص يشتغل عليه وكمان هتكتبه باسمه. وأحمد من غير ما يفكر وافق فورا. في الوقت ده إيمان كانت حامل في ابنهم الثالث محمد، وبدأت هالة تقوم تجيب طبق بلاستيك وتملاه مية، والأب بيحضر الموبايل بتاعه وبيفتح فيديو ويحطه في زاوية كده معينة تكشف اللي هيعملوه كله. وقالوا لإيمان إنها تغرق بناتها في المية دي وإلا هيرموها في الشارع. تقوم إيمان بعد تهديدات كتير توافق وتجيب كرسي بلاستيك تقعد عليه قدام الطبق اللي مليان مية، وتاخد ملك اللي عندها يدوب سنتين بس، وكل ذنبها في الحياة إن عندها أب وأم مختلين ما عندهمش قلب، وتفضل حاطة راس ملك في المية وماسكة جسمها الضعيف عشان ما تفلتش منها لحد ما تغرق وتموت. وبعدين جابت جنى وعملت فيها نفس الكلام لحد ما ماتت هي كمان. أطفال كل حلمهم ياكلوا ويشربوا ويناموا ويلعبوا في أمان بأي حق. تخيلوا أم ماسكة ضناها بإيديها تعمل فيهم كده، والأب واقف بيتأكد إن الفيديو بيتصور، والفيديو ده عشان لو الأم بس فكرت تبلغ البوليس يبقى ده دليل ضدها وإن هي اللي عملت كده، فمش معقول يعني هتروح تبلغ على نفسها. وبعد كده اتولى باقي الأمر هالة وأحمد. هالة لفت البنات في أكياس بلاستيك والأب أخدهم رماهم في المصرف. تفتكروا جرمهم وقف لحد هنا؟ يؤسفني أقول لكم لأ. بعد كام شهر إيمان ولدت الطفل الثالث، وبدأوا يعيدوا نفس السيناريو من أول وجديد. الطفل الثالث هالة تجيب الطبق البلاستيك وإيمان تغرق الطفل، والأب بيصور، وهالة تستلم الجثة تلفها في كيس والأب يجري على المصرف يرمي الجثة. بعد التخلص من الأطفال الثلاثة بدأ الزوج أحمد وهالة يتسلوا على إيمان ويعذبوا فيها. حرفيا كان أبشع أنواع التعذيب، ضرب، كي بالنار، تجويع، يدلقوا مواد كاوية على جسمها ويكهربوها، لدرجة جابوا سرنجة وحطوا فيها مادة كاوية وحطوها في عين من عيونها عشان كده فقدتها. حتى باب الشقة والشبابيك كانوا مكهربينهم عشان ما تعرفش تهرب. لحد يوم العزال قدرت تساهيهم وتحكي لصاحبة العمارة على اللي حصل. صاحبة العمارة طلبت الشرطة فورا وتم القبض على الثلاثة. إيمان انهارت وحكت كل شيء بالتفصيل الممل، أما الزوج ومراته هالة أنكروا كل شيء وقالوا إن إيمان أم مهملة وضيعت العيال وتاهوا منها. وبعدها بدأوا يتراجعوا شوية بعد الضغط عليهم وقالوا إن العيال ماتوا موتة طبيعية، قدرهم كده هنعمل لهم إيه يعني. لكن وجود الفيديو اللي بيصور لحظة القتل بوظ لهم خطتهم واضطروا يعترفوا بكل برود وجبروت كأن مش فارق معاهم اللي حصل. رجال المباحث كانوا مش مصدقين ايه الجبروت ده غلبوا رايه وسكينه. بقوا مستغربين من شدة تحكم هالة بأحمد، ازاي قدرت توسوس لجوزها بقتل ولاده الثلاثة بالمنظر ده، وانه وافق عادي كده مقابل ميكروباص ولا شوية فلوس، وان الأم نفسها قدرت تمسك أطفالها وتعمل فيهم كده. ما صعبوش عليها وهما بيحاولوا يفلتوا منها؟ لا، وكمان قدرت تخلف تاني وتعمل كده مرة تانية، وقدرت تعيش في نفس الشقة عادي جدا وكأن ما حصلش حاجة. طبعا تم التحفظ على موبايل الأب اللي كان دليل قاطع على اللي حصل، وتم استخراج جثث الأطفال من المصرف متحللين. والنيابة قالت إن المحرك الأساسي للجريمة دي كان الغيرة العمياء. تخيلوا إن شوية غيرة تتسبب في موت 3 أطفال في عمر الورد. غيرة هالة من إيمان بسبب الخلفة كانت كفيلة إنها تعمل محرقة زي دي. القضية اتسجلت برقم 1926 لسنة 2019 جنايات المرج. القضية دي ما كانتش مجرد جريمة قتل كده عادية، دي كانت حالة نادرة جدا من القتل العائلي الممنهج اللي فضلت مدفونة سنين تحت مية المصر، ومحدش كان هيعرف عنها حاجة لولا شوية صغيرين اللي هالة وأحمد سهوا عن إيمان فيهم. لولا كلام إيمان والكارت الميموري في الموبايل ما كانش فيه حاجة اتكشفت. التحقيقات أثبتت إن إيمان كانت بتتعرض لضغط وضرب وإهانة كبير جدا عشان تشارك في الجريمة، لكن المحكمة في النهاية شافت إن صمتها ومشاركتها الفعلية ما فرقتش عن الفاعل الأصلي. إحنا مش بنتكلم عن لحظة غضب، إحنا بنتكلم عن تخطيط وتنفيذ وتخلص من الأدلة ببرود أعصاب، لدرجة إنهم كملوا حياتهم عادي جدا في نفس الشقة اللي شهدت موت عيالهم لحد ما اتكشفوا بالصدفة. القضية راحت لمحكمة جنايات القاهرة. المحاكمة دي ما كانتش محاكمة عادية، الرأي العام كان بيغلي حرفيا، وجوه القفص الثلاثة كانوا واقفين كل واحد منهم بيحاول يرمي اللوم على التاني. دفاع إيمان حاول يلعب على وتر الإكراه المعنوي والمادي، وإنها كانت ضحية زيها زي عيالها ومغلوبة يا عيني على أمرها. لكن المحكمة كان ليها رأي تاني ومهم جدا نفهمه. القاضي استند لقاعدة قانونية ومنطقية جدا. إيمان سكتت سنين طويلة جدا، كان عندها 100 فرصة وفرصة تبلغ أو تهرب أو حتى تصرخ وتلم الناس،
الناس، لكنها اختارت السكوت والمشاركة وظهرت في الفيديو وهي بتساعد، وده نفى عنها صفة الضحية وحولها لشريك كامل في الجريمة. أما هالة في التحقيقات أثبتت إنها كانت العقل المدبر لكل ده، هي اللي زرعت الفكر وهي اللي حركت أحمد زي العروسة الماريونيت. وأحمد طبعا شريك أساسي، هو اللي كان بياخد العيال ويرميها في المصرف. المحكمة شافت إن الجريمة دي بتجمع بين قصة الغدر وقسوة القلب بشكل يخلي المتهمين دول خطر جدا على المجتمع ككل، مش بس على عيالهم. في شهر يونيو 2020 كانت اللحظة الحاسمة. محكمة الجنايات أحالت أوراق المتهمين الثلاثة لفضيلة المفتي لأخذ الرأي الشرعي في إعدامهم، ودي كانت إشارة واضحة إن الحكم هيكون القصاص. وبالفعل صدر الحكم بالإعدام لأحمد وإيمان وهالة. المتهمين طعنوا على الحكم أمام محكمة النقض، وفي فبراير 2021 أسدلت المحكمة الستار نهائيا على القضية ورفضت الطعن وأيدت حكم الإعدام. الحكم ده ما كانش بس عقاب قانوني، ده كان رسالة إن الدم ما بيضيعش حتى لو جثث الضحايا دابت في مية الرشاح، وحتى لو عدت سنين على الجريمة. العدالة لازم هتاخد مجراها. قضية المرج بتعلمنا درس قاسي قوي، إن الوحوش مش لازم يكونوا ناس غريبة، أحيانا بيكونوا أقرب الناس لينا، وإن السكوت على الظلم زي ما إيمان عملت بالظبط هو ما يختلفش كتير قوي عن الفعل الأصلي أو الجريمة عامة. لو شفت أي علامة عنف ضد طفل ما تبقاش سلبي، ممكن تكون أنت طوق النجاة في كشف الحقيقة، زي ما صاحبة البيت كانت السبب في كشف الحقيقة. أشوفكم في فيديو جديد.